كلنا فتح ابليس. تمام، عندك حق، خلصنا. انا اللي كان بيجمعني بيكو كاسيا والعشره. كاسيا وهنت عليها وسابتها للنار تاكلها، والعشره وانتوا كده كده مخلوقين عشان تهون عليكم. واللي هتفكر فيكوا تمنعني هصوت وهعرفهم ان احنا مستخبيين هنا. انا بنت حنية. انتي بنت انا. انا بنت حنية. يا بنتي فضيها سيرة بقى. انا بنت فتحي ابليس يا كاسيا. احنا مش قد ازهار، والمصحف لا عشرة زيي ولا عشرة زيك قد ازهار. ولو خدت الإجابة من على لساني ورحت رميتيها في عب حنية، موتك مش هيبقى دي كفاية في عيون أزهار. يعني أنا بنت؟ أيوة، أنت بنت فتح نيلة إبليس. هديتي؟ ارتحتي؟ حماس راح فين؟ جدته فين؟ فين قبره؟ في المية. على فكرة انتي زيه، الماضي ربطك بسلاسل عمرك ما هتعرفي تتفكي منها. ليه بقى اتعب نفسي واجي وترمي في حضنك واقول لك يا ماما أنا بنتك، أنا البكرية؟ أنت مش أمي ولا عمرك كنتي أمي ولا عمرك هتكوني أمي. هقولك على حاجة، أنا أخاف تطلعي أمي، أحسن لما أموت ترميني في المية زيهم. يا بنتي يا بنتي، انت كل حاجه هتبقى بتاعتك. انت ليه مش قادره تفهمي؟ حاره الجنة كلها هتبقى بتاعتك. اشبعي بيها جنتكم دي، ما تلزمنيش. بتكره الحمى يا حماص، هديك بقيت بتستحمى كل يوم. بس عارف هدينا مش هنسيب بعض. عشان كل بق ميه هشربه وانا عطشان هبقى فاكرك. بس بقول لك ايه؟ ابقى لم نفسك وغمض عينيك وانت نازل من الحنفيه.